من 7000 سنة قبل الميلاد. كان المصريين القدماء يقدموا اللحوم المقددة والمجففة كقرابين للآلهة. وبكل أمانة المصريين عموما تفننوا بحفظ الأطعمة والمواد الغذائية، سواء كانت حبوب أو حتى لحوم أو بقوليات من زمن بعيد ولحتى اليوم. لكن في عام 1859 اخترع الفرنسي فرديناند كاغي تصميم لأول ثلاجة بالعالم. وفي ثلاثينيات القرن العشرين اكتشف الأمريكي كلارنس فرانك طريقة للتجميد السريع. في مصادر بتقول إن هو كان مكتبي، يعني بيشتغل في المكاتب وتنظيم الكتب، وناس بتقول إن هو مخترع وعالم طبيعة ورجل أعمال كمان، ما علينا. لكن من هذاك الوقت، يعني بثلاثينيات القرن العشرين، بدي أسلوب حياتنا الغذائي يتغير، واحتلت الثلاجة والفريزر كل المطابخ بالبيوت حول العالم. لكن أنا تبادر لذهني سؤال: لو في وقت من الأوقات زرت مكان ريفي، صعيد، قرية أو ضيعة، وتوفقت كتير بشرية شوية طيور، دجاج، حمام أو ما شابه، أو حتى زرت مول من هالمولات الكبيرة يلي بتعمل تخفيضات على كل شيء حتى اللحوم، وحبيت تشتري، لكن تذكرت إني ما عندك مكان فاضي كفاية لا بالثلاجة ولا حتى بالفريزر، شو الحل؟ الحل رح يكون بسيط كتير وسهل، ورح يستفيدوا منه الكل، بالذات ست البيت اللي مشاغلها كتيرة ويلي عيلتها ما بتحب تاكل بايت، يعني أكل بايت. وبينه وبينكم الأكل البايت المحضر باللحوم يعني ما كتير لذيذ، بالذات لحم الطيور، أو حتى العزاب يلي بيرجعوا لبيوتهم مهدود حيلهم من الشغل والتعب، أو حتى ملوا من أكل المطاعم وأكل الجاهز. وغالبية العزاب ما عندهم خبرة بالمطبخ ولا بالطبخ. بهذا الفيديو رح أقدم حل واحد وبسيط جدا لكل هالمشاكل اللي ذكرناها. بفيديو اليوم رح نشوف أسرع وجبة دجاج ممكن إني تتخيلوها بالعالم، والسر بسيط كتير. أهم شيء إني نحضر دجاج أول ما بنشتريه هو فريش. صدقوني حضروه بهالطريقة ورح تلاقوه بمثابة هدية وأكتر بوقت زنقة أو ضيف سريع، شعور بكسل بيوم عطلة وما عنا رغبة بالطبخ، ورح يكون عندكم وجبة شبه جاهزة بأيام رمضان وزحمة الأكل اللي كتير. ويلا نبدأ بتحضير الدجاج اليوم يلي ما رح ياخد منا أكتر من 3 دقايق. كان في تخفيض بالمول اللي جنب بيتي على طرد من فخاد الدجاج بنص الثمن تقريبا، فاشتريته مع ان الكمية كبيرة كتير علي بما اني انا يعني عايش لوحدي، وفعلا ما كان عندي مكان بالفريزر كفاية اني احطه كله بالفريزر يعني. وتعالوا نشوف مع بعض كيف ممكن نحفظه لمدة عام كامل بدون فريزر او حتى تلاجة. ويلا نبدأ. مكونات حفظ الدجاج بسيطة جدا جدا جدا: بصل، بهارات، ملح وخل. والمقادير رح خليكم اياها بصندوق الوصف. رح اقشر البصل واقطعه حلقات سميكة شوي، يعني ممكن نص سنتي كل حلقة. وهون رح اضيف عليه البهارات، هن ملح وفلفل اسود وبقدونس مجفف. طبعا اذا استخدمتوا بقدونس فريش بيكون افضل. بوزع التوابل على البصل وبضيف الخل الابيض. بقلبه كويس مع بعضه وبخليه على جنب. وهلأ رح أبدأ بتقطيع فخاد الدجاج. أسهل طريقة لفصل الورك عن الفخذ بإني نعرف مكان القطع الصح فين. هو باين أصلا مكان طري ما بين عظم الفخذ وعظم الورك. هون بهذا المكان بنمشي السكين بسهولة حتى نحافظ على السكين سليمة وبعيدة عن العظم. بطوي الفخذ بهذا الشكل وبشوف المفصل الركبة فين وبقطع بنصه تماما. لا هو مو كتير ضروري نقطع الدجاج، بس أنا عندي المرطبان أو القطرميز حجمه صغير، فلهيك فضلت إني أقطعه. لكن أنتوا لو عندكم قطرميز كبير أو مرطبان كبير ممكن تخلوه يعني بنفس الحجم هذا من غير أي تقطيع. وبعد ما انتهينا من تقطيع الفخاد بنكون نحن أصلا معقمين القطرميز أو البرطمان، سموه مثل ما بتحبوا، بس أهم شي يكون فتحة تمه عريضة أو واسعة،
والغطا لازم يكون معدني ما هو بلاستيك. رح احاول اضغط قطع الدجاج قد ما بقدر واحشرها حشر بالمرطبان، ووزع كل شوي البصل المتبل بحيث اني ما يكون عندي ابدا امكنه فاضيه، او احاول اني املاها بقدر الامكان. وبس هيك انتهينا. نحتاج دقيقه لتقطيع البصل، ودقيقه لتقطيع الفخاد، ودقيقه لملي المرطبان. ولحتى نطرد الهواء من المرطبان ويضل محافظ على نفسه سنه كامله لازم نطرد الهواء منه. واني نطلع الهواء من المرطبان عمليه سهله جدا. رح احطه بحلة كبيرة، فرشت ارضيتها بصينية صغيرة حتى ما يتعرض المرطبان لدرجات الحرارة العالية من تحت، ورح اغمره تماما بماء بارد. ونسيت لكم انا فتحته بس كانت الكاميرا مطفية، وضفت بابريكا حلوة. طبعا انتم فيكم تضيفوا حلوة او حارة، بس كانت الكاميرا مطفية لما ضفتها الاضافة. وبكل الاحوال البابريكا يعني اختياري، فيكم تضيفوها فيكم لا. رح اغطي الحلة واتركه على النار من 5 إلى 6 ساعات. حتى ما انساه عيرت منبه الموبايل حتى يذكرني. وهيك بيكون نتيجة الدجاج المحضر نص تحضير، وبيكون جاهز ومستعد لأي وجبة سريعة نحن بنحبها، سواء كانت شوي على الفحم أو مشوي بالفرن أو حتى مقلي مثل البروستد مثلا أو البروست. على فكرة جربوه بروستد رح يطلع مقرمش كتير، بالذات إذا عندكم مقلاية هوائية. بالإير فراير طلع رهيب. أو حتى قلي بالزيت رح ياخد معكم وقت قلي حوالي 3 دقايق بس تقريبا. يا دوب أول ما ياخد لون من برا بيكون جاهز للتقديم، لأنه هو أصلا مستوي. وهيك بيكون عندكم وجبة لأي ضيف، أو بتلاقوه بيوم كسل أو تعب لا سمح الله رح يسعفكم ويزين سفرتكم. وميزته الإضافية كمان إني ما بياخد مكان لا بالثلاجة ولا بالفريزر. شوفوا كيف الغطاء مسحوب لتحت، هذا دليل إني من المرطبان مسحوب منه كل الهواء اللي جوا. وعلى فكرة أسهل طريقة لفتح الغطاء لهيك نوع من المعلبات بيكون بالمعلقة. بنقرص الغطاء من تحت لنسمح للهواء أن يدخل، وهيك بكل بساطة بينفتح الغطاء بسهولة. رح اشيل البصل على جنب لاني رح احتاجه لتحضير الصوص او الشوربة مع وجبة اليوم. هلا حضراتكم فيكم تشوفوا اللون والشكل، لكن انا شامم الريحة رهيبة مليت البيت. ويلا نجرب نقدمه مشوي اليوم. انا عندي تتبيلة بحضرها سلفا، يعني بحضرها مرة او مرتين في السنة كلها، يعني بخلطها خلطتي الخاصة. رح اترك خلطة الدجاج في صندوق الوصف، فيكم حضراتكم تعملوها في البيت او ممكن تشتروها حتى جاهزة. رح اوزع التوابل على سطح الدجاج، وهون عم بضيف عليه بابريكا مدخنة، وفيكم تضيفوا مدخنة أو عادية حلوة سواء كانت أو حدة. حبيت ضيف البابريكا بس لحتى أحصل على لون أحمر بيفتح النفس. رح خليها بالفرن محمى مسبقا، رح أتركها 10 دقايق بشغل من فوق ومن تحت على درجة حرارة 250. ولوقت ما يتحمر يلا نحضر الرز مع بعض. كنت غاسل كاسة رز ونقعها بمي دافية لمدة نص ساعة، ولحتى نحصل على رز أبيض مفلفل وطيب وبيلمع ومفروض كل حبة لوحد، في سر من الأسرار رح أعلمكم إياه بفيديو اليوم. رح أضيف كاسة الرز لكاسة مي فيها ملح، طبعا ملح حسب الرغبة، ورح أغطيه وخليه 20 دقيقة بالضبط على النار. طبعا النار لازم تكون هادية جدا. وبعد 20 دقيقة رح أضيف له نص معلقة أكل سمن حيواني، بطفي عليه النار وبقلبه تقليبتين على خفيف وبخليه على جنب 5 دقايق. وهيك بهالطريقة بنحصل على رز أبيض مفلفل وكل حبة لحالها. وإضافة السمنة بعد ما يستوي تعطيه ريحة ولمعة، وبيطلع شكله وطعمه بجنن، وبيعطيك إحساس إنه هو دسم لكن هو لا أبدا. السمنة خفيفة بالآخر تعطينا ركوز في الطعم ولمعة لحبة الرز وإحساس بإنه هو دسم، لكن هو بكون خفيف جدا. وهذا التكنيك الرز اللي بمشي عليه دائما. عيب الوحيد إن إذا بات بيمسك على بعضه، لكن بالزيت بنفس التكنيك لو استخدمنا زيت إذا بات بضل مفرود وبضل حلو. وبعد 10 دقايق تحمر الدجاج وصار جاهز للتقديم. ممكن تقدموه بأي شكل انتو بتحبوه. أنا اليوم ما حبيت أعقد طريقة التقديم كتير، حبيت يكون طبق بسيط لحتى تكون الفكرة الجديدة بفيديو اليوم هو طريقة التحضير وبس. حطيت الرز بطبق التقديم وضفت عليه الدجاج، وطبعا البصل والمرق اللي نحن كنا شايفينه في الأطرميز أو بالبرطمان ضربته بالميكسر وسخنته، حطيت عليه جبنة أشقوان. طبعا الجبنة الأشقوان للأحبة المصريين بيسموها الجبنة الرومي، وزينته بعرق نعناع. الصوص طلع معنا طلع لونه دايكن شوي، طبعا بسبب البقدونس والبهارات. طبعا الصوص طلع معنا هو عبارة عن السائل اللي فرزه لحم الدجاج في الأطرميز، ولونه دايكن شوي. ممكن نضيف معاه كريمة الطبخ لحتى لونها يفتح،
أو نضيف عليه حتى مي أو حتى عصرة ليمون. هذا الشي بيرجع لإلكن. وبهالطريقة بنحوله من صوص لشوربة. ممكن نضيف عليها خبز سوري مقرمش وعصرة ليمون، تطلع شوربة تحفة تدفينا ببرد الشتاء. وأنا الأمانة ما عاد عندي صبر، يعني بدي دوق. الطعم خرافي وبيدوب دوبان، يعني اللحم مو متحمل أي لمسة، لا من الشوكة ولا من السكينة، من كتر مو طري ومستوي. بالذات لما بمزج شوية صوص مع الرز وقطعة لحم، يا سلام. يعني المزيج من نكهات حسيته مزيج هيك خنفشاري وغريب وجديد. للأمانة أول مرة بستخدم البقدونس بتحضير الدجاج، بس بكل صدق الوصفة تعاد، يعني لازم عيدها لأني حبيتها كتير. وأنتو كمان فيكن جربوها وتبعتولي الصور على الانستجرام، رح تلاقي كل الروابط في صندوق الوصف. ولأني الألوان كلها عندي بالطبق فواتح، حبيت أضيف يعني أي مأكولات داكنة، فضفت شرايح من الشوندر أو البنجر مثل ما بيسموه بمصر. ضفت على الشوندر رشة ملح، فص ثوم مقطع ناعم، وقطعت عليه نص ليمونة مع قشرة، وضفتهم مثل ما شايفين على جنب مع ربع بقدونس وربع ليمونة، حتى يكون طبق اليوم غني بالألوان وبيفتح الشهية. ولو حبيتوا وصفة اليوم بهيك نوع من الأفكار الجديدة والسهلة، ضيفوا لايك واتركوا لي تعليق، والشير طبعا أساسي كمان، حتى نكمل بأفكار وفيديوهات قادمة رح تخلي الوقت اللي بنقضيه بالمطبخ أقصر وأسهل، وفي متعة كمان وبنكهات جديدة. وبشوفكم إن شاء الله على خير بفيديو جديد وأفكار جديدة ووصفات مبتكرة.